السلام عليكم، صحة فطوركم، ان شاء الله راكم لاباس، راكم بخير. فيديو صغير برك destiné رايح لطوال اللسان اللي راهم يقولوا la carrière تاع مستر ابي فيها des caméras cachées اكثر من les clips تاعو. كاين عفسه اسمها l'historique، كاين عفسه اسمها تاريخ يبين لك هذه وحده. اما في les caméras cachées هادو ما خالتي في ال business، caméra cachée الوحدة ندي عليها الباي انا 25 مليون. انا نهضرها، انا نهضر على روحي ماشي على الفنانين الاخرين. شحال حكموني من caméra cachée؟ شحال من 25 مليون؟ رمضان نجوزو كاع ب les cerises. راك شايف الدنيا دي business خوتي، الدنيا دي مصالح و business. OK، alors السؤال يبقى مطروح، شكون اللي جاز caméra cachée؟ انا ولا نتوما؟ نتوما اللي شاركتوا في caméra cachée ماشي انا. OK، سلام، صحة فطوركم، تشاو.